اتركونا نطلع. اللي عم يطلع تأييد لإلك خايف على وظيفته وخايف على اولاده، بعين الله المعيشة صعبة. مسيرات كاذبة، كل التأييد مسيرات كاذبة، كلهم مجبورين. لك والله العظيم اهالينا هن اللي عم يطلعوا، اهالينا مجبورين، كلهم مجبورين، حاكمينهم بالوظائف. ما حدا بحبك، ما حدا بحبك. بس لو زلمة، بس لو زلمة، خلينا اتركنا نطلع بدون ما تقول وما تقول. اسقاط النظام، الشعب يريد اسقاط النظام، الشعب. والله فرصتنا ننزل على البلد. ارحل ارحل، ما منطيقك يا قاتل، لك ارحل، لك ما منحبك، لعمي يلعن كل مين حبك، لك يا قاتل. طبيعت 21/6/2011 بعد المسيرة الإجبارية.